برنامج بيرفكت ستوري ويمش نتابعوا قصص رواد الأعمال باش نمشيوا معاهم ونشوفوا قصص نجاحهم وكيفاحهم في إطلاق مشاريعهم باش نشوفوا رحلة التمويل مع البنوك والميكرو كريدي. البرنامج هذا باش تتابعوه على جورنال 619 باش تشوفوا معناها لي ستارت اب في تونس وفي العالم شنو قاعدين يعملوا كيفاش يوصلوا يلانسيو لي بروجي نتاعهم. دونك هذه هي فكرة البرنامج، تابعونا لحظة بلحظة. البرنامج هذا باش يكون في إطار منصة سي اف اي، برنامج إنتاجات جديدة. Bonjour, je suis Oussama Hamraoui, un journaliste tunisien. Aujourd'hui, on va lancer un nouveau projet éditorial nommé Perfect Story, histoire géniale, قصص ممتازة. Cette idée du projet éditorial Perfect Story et pour postuler dans le projet Intajet Jadida dans le programme CFI, espérons que nous serons sélectionnés pour avancer ensemble dans ce projet éditorial médiatique avec la nouvelle média digitale Journal 619.